السلام الله عليكم شباب وخواتم مباركة للجميع إن شاء الله. بنتكلم مثل ما وعدنا في محرك البحث المحلي في بنك المواقع. طبعا الكلام في خدمات البروكسي بشكل عام بتكون متنوعة، وهذا شيء معروف، يعني متنوعة بشكل خيالي. وطبعا أكيد إنها بتكون في بعضها بيخترق كل قوانين المواقع، وبعضها يخترق كل القوانين. بس يعني في سياسة معينة. طبعا احنا في يهمنا في سياستنا في بنك المواقع هي خدمة الطالب البسيط الذي يعني صعب عليه انه اذا انقطع النت بتنقطع عليه المعلومة، يعني طالب علم يعني صعب انه يكون يعني تواصل مع المعلومة والنت مش موجود. بتكون يعني صعبة جدا يعني، والكل عارف بهذا الأمور. طبعا أتمنى إنه أي طالب أو أي موقع حاس إنه متضرر من بنك المواقع، وكان مصدر رزقه الوحيد إنه مستهدف الفئة البسيطة، ما يمنعش إنه يمكن يتواصل معنا في صفحة ملوك البرمجة في الفيسبوك، أو أي صفحة تواصل معنا، اي بي اي 30 او اي ملوك البرمجه في اي مكان بيكون احنا موجودين فيه. بيقدر يتواصل معنا، بنحضر الموقع الخاص فيه من التعامل فيه وامكانيه التكييش عليه. طبعا هذا طبعا موضوع خدمه الطلاب الكل بيساهم فيه وما بيبالي في الموضوع ان شاء الله. طبعا نتكلم الان، لو افترضنا ان احنا الان في محرك البحث والان لا يوجد انترنت. طبعا نتكلم الان من النهايه الى البدايه، يعني بصورة عكسية. الآن نفترض معنا عدة مواقع مكيشة نبحث مثلا. طبعا بنبحث مثلا طفل، أي بحث أقصد أنا من باب هل في موقع طفل بتلاقي أي موقع ذكر فيها طفل مثلا بيذكرها يعني، وتقدر تنقر عليه الموقع. طبعا في عدة شغلات نذكر فيها، يعني في موقع في موضوع التكييش وموضوع البيانات الخاصة فيها. طبعا بنجي مثلا ننقر عليها بتلاقيها بتشتغل بدون انترنت كامل، يعني كأي موقع تكيش بيشتغل معك بدون انترنت، تأكد انه فعلا بيشتغل بدون انترنت. طيب اي مثلا لو نقول على اي موقع، تنقل عليه لو كان في الموقع مكيش من قبل. لو بتنقل مثلا هذا ما تكيش من قبل ما بيدخل، لو في موقع اي ثاني تكيش من قبل بتنقل عليه بيتسلسل معك، بيتسلسل الموقع كأنك تشتغل في تطبيق كامل. يعني كأنك تحول عدة مواقع إلى تطبيقات متكاملة. يعني الموضوع جدا قوي جدا. وفي نقرة زر تنزل كافة الرابط مثل ما بنشوف في الأوتوماتيكي. انك لو حابب ان الانترنت توفر معك وحابب تكيش كل الروابط الموجودة في الصفحة، بتنزل بتضغط على زر تنزل كافة الروابط. طبعا الموضوع يعني جدا بسيط وقوي في نفس اللحظة. طبعا بيتوفر معك اليو ار ال اتشرف، يعني كامل روابط الصفحة. اذا حابب تنقر عليها يدوي، مش حابب انك تكيشها بشكل اوتوماتيكي، تنقل على اي رابط موجود في الصفحة وتكيشها بشكل اوتوماتيكي. طبعا كيف تظهر البيانات هذه؟ مجرد انك تنقر على الرابط بيظهر معك على طول. مثلا نجرب اي رابط جديد نفعل الانترنت. طبعا كل الروابط هذه ذكرناها بتشتغل بدون انترنت. نجي نتاكد، يعني الان ما زال الانترنت طافي. حتى موقع الجيت اب، يعني موقع عملاق جدا، تلاقي انك بتشتغل في الروابط الخاصة فيه بدون انترنت. يعني موضوع جدا قوي جدا، الى حد انك حاب تتواصل مع دوكيومنتيشن بشكل مستمر من دون اي مقاطعة. تنقل على اي رابط جيت اب سابق وتشتغل فيه وتتعامل معه كأنك موجود على الانترنت تماما. يعني موضوع جدا قوي. هذا موضوع التوبكس، هذه هو العناوين الخاصة الموجودة في الجيت اب، وتقدر تتواصل معها بدون انترنت. طبعا اشياء جدا جميله وقويه. طبعا بنتكلم في الايام القادمه ما دام احنا تكلمنا على اليو ار البنك، وفي معانا استراتيجيه تكييش، منها البروكسي الذكيه الحاليه اللي عبر محرك البحث، ومنها البروكسي العادي الثابت، ومنها خدمات بروكسي خاصه. اشياء جدا قويه. وايضا حتى لو كانت عباره عن موقع HTML فقط من دون اي، بنقدر نكيشه حتى من دون اي استخدام بروكسي، فقط باستخدام استراتيجيه تكيشه المتصفح. طبعا كلام كله بنتعلم فيه خطوة خطوة. حاليا الأقوى والذي بنركز فيه محرك البحث بنك المواقع. بيكون مثل ما ذكرنا بتاع أي موقع تكيش. طيب كيف نكيش موقع جديد؟ بنذهب إلى أي موقع جديد نحب نكيشه. مثلا أي موقع نجي مثلا مثلا التوبكس، نشوف ايش أفضل مثلا عفوا نجينا بس نشغل الانترنت. عم بيقول بالاتصال بس عن شغلنا الانترنت، بنشوف اي رابط مثلا نحب ان احنا نكيشه او نتعلم فيه. مثلا هذه موقع الاي بي اي،
يعني التوبكس الخاص بالاي بي اي. بيدي انا كل التوبكس الخاصة بالاي بي اي. باجي اخذ الرابط، بعمل له كوبي، باجي لبنك المواقع. طبعا رابط بنحطه في الوصف الخاص في الفيديو الحالي. بنجي نعمل له بيست فقط، بيست. طبعا لو عملنا عملية بحث بنبحث في اللوكال، لا احنا نحتاج نعمل add to offline. بنعمل لو شفنا في زر add to offline في الزر الثالث، هذه هو من الثلاث الأزرار الكبار، بننقر add to offline، بننقر عليه مباشرة بياخذني إلى أنه الآن بيعمل عملية التكييس للرابط الحالي. بتلاقي هلا اشتغل، فتح معنا الرابط الذي فتحناه بالسابق. طبعا بيكيش، لو حاب ان احنا نكيش كل الروابط الموجودة فيه. طبعا النت في قمة الضعف الخاصة فيه لو بنلاحظ، حتى يعني ضعيف جدا جدا. وهذا يثبت انه الطالب فعلا ممكن يعاني معاناة شديدة اذا ما فيش خدمات ممكن تساعده وتوفر له الامكانيات مثل هذه الامكانيات. طبعا الان لو افترضنا الان مجرد نحن نكتب بس محرك البحث، نطفي الانترنت الان، بنطفي الانترنت بس مجرد نحن نكتب في محرك البحث مثلا كلمة اي بي اي. مثلا حاب اتعلم موضوع يخص الاي بي اي، بشوف ايش معايا من المواضيع الذي مخزن اوفلاين. طبعا لو جينا نلاحظ اي موضوع لا زال موجود، معناته انه فيه كلمة اي بي اي موجودة فيه. طبعا نقدر نتأكد قد يكون في اي مكان موجود فيه كلمة اي بي اي، ونخصص بشكل ادق. لو حاب مثلا هذه الكلمة موجود فيها كلمة اي بي اي من رغم اني كابيتال. طبعا بنقدر نعمل اعدادات ما يخص البحث واشياء كثيرة من هذا الامور، لكن بنركز الان على مثلا كلمة سلاش. مثلا لو حاب انك يكون ادق في البحث، مثلا بتحاول انك مثلا تعمل سلاش اي بي اي، بحيث انه يكون عبارة عن رابط موجود فعلا. تلاقي المواضع الكتاب ظهرت، لانه احتمال اكيد بيكون فيها سلاشات اي بي اي في احد الروابط التابعة مثلا. فانا قد يلاقي في اي موضوع تابع اي بي اي. طبعا نحن اكيد في الديسكتوب بيكون الموضوع اسهل بكثير من انك تبحث على اي موضوع. لكن اذا حبيت انه ما تكبر، الان احنا عملنا عملية تكبير للمحتوى الكبير لما بتغيب علينا الصورة في شاشة الجوال. لكن الان بنشوف مثلا الموضوع الاي بي اي موجود في الرابط واشتغل من دون انترنت، بتقدر تتعلم فيه وتستفيد من اي حاجة سابقة. وايضا بتقدر لما يتوفر معك تنزيل كافة الروابط اوتوماتيكيا، بحيث انه ينزل لك كامل الروابط بشكل اوتوماتيكي. فقط خلي النت يكون موجود معك وتعلم من كل الامور هذه. طبعا بتقدر انك تبحث في اونلاين بالكلمات البحث الخاصة فيك، مثلا باللغات البرمجية بالذي تحتاج، تحطها بس في بنك المواقع وتكيشها وترجع كأنها عندك، وتقدر انك تتعامل معها وتستفيد منها. تستفيد من محرك البحث الخاص فيك في اللوكال من دون الانترنت. كل هذه الامور بتكون جدا قوية معك وبتساعدك بشكل كبير جدا بانك تستفيد من موارد النت الموجودة في نفس اللحظة. ما تخليش نفسك يعني في طريق العلم ما يكونش في معك اي عائق ان شاء الله. وبنكون معاكم في هذه الخدمة، وبنحاول حتى لو حصلنا الاي بي. طبعا البعض يعني اكبر حماية يمكن تعملها المواقع من الخدمات اللي مقدمها ان هي تحضر اي بي. احنا ممكن نزود اي بي في كل فترة، بحيث انه مستحيل يحضروا الخدمة التي هي الحالية. وباستمرار الدعم وباستمرار نشر الخدمات هذه المقدمة، أكيد إنه بنقدر، وتحملنا في موضوع الإعلانات بنقدر نحن نستمر في الموضوع هذا لأجل الخدمة لأطول فترة ممكنة. وبالتوفيق للجميع إن شاء الله، والسلام الله عليكم.